اهلا بحضراتكم. بكلم حضراتكم النهارده على السكتة الدماغية. السكتة الدماغية بنعرفها في الطب ان هي الجلطة بتاعة المخ او النزيف داخل المخ او داخل الجمجمة. بنسمع عن حاجة اسمها رعاية السكتة الدماغية او فلان اتحجز في رعاية السكتة الدماغية او وحدة السكتة الدماغية، يعني اصيب بجلطة في مخه او نزيف. والاثنين اعراضهم تتشابه. في حاجة يعني صعبة في المخ والاعصاب، ان هي الامراض الكتيره، الامراض المتعدده ممكن تتشابه جدا في الاعراض. ومش مطلوب من غير الطبيب ان هو يشخص، انما احنا هدفنا في التوعيه ان احنا نعرف المريض ونعرف المحيطين بالمريض ازاي، امتى هو مطلوب منه يقلق علشان يسعف المريض بتاعه بسرعه او يلحق نفسه بسرعه، ما يتاخرش في العلاج. امتى ممكن يستنى ويقول انا هستنى لما ابنه يرجع، او هستنى لاخر النهار لو ما تحسنش نروح للدكتور. وامتى لا، ده انا لازم الجا للطبيب بسرعه، ده انا لازم اتصل حالا، لازم انطلق للمستشفى حالا. امتى اكلم الاسعاف فورا. باختصار كده احنا بنقول جلطه المخ لها بعض العلامات المهمه جدا لازم الواحد ياخد باله منها. لو حصلت لازم يتعامل مع هذا المريض بسرعه. التعامل ده حاجه تانية بقى طويله شويه. باختصارها في كلام بسيط كده، هو بنقول ايه لو حصل عسر في الكلام، يعني بقى الكلام فيه صعوبه وهو بيتكلم. كتير في كبار السن ابتدى الكلام يبقى صعب، سواء بقى مش عارف ينطق الكلمه، مش فاهم الكلمه، بيقول الكلام بصعوبه، يعني الحروف بتطلع صعبه، عارف الكلام بس بيقول الكلام بصعوبه، مش عارف يقرا زي ما كان بيقرا. عسر في الكلام، خد منها حرف العين. اعوجاج في الفم، البق اتعوج على جنب، ده عصب سابع، وزي يعني ناس في ثقافه كويسه عند كتير من الناس، ده التهاب العصب السابع، يعني ممكن نستنى اخر النهار نروح العياده، ولا ده جلطه هنجري على الدكتور. المفروض اذا حصل اعوجاج في الفم نجري نكلم الدكتور وهو نتاكد منه بعد كده. ضعيفه في الجسم، ايد او رجل ضعاف، ما ينفعش واحد صحي الفجر رايح يتوضى لقى ايده ورجله تقال يقول اما استنى على الظهر اما اروح العياده، ولا بالليل اروح العياده. لا، ده جهه ضعيفه في الجسم، دي من علامات الجلطه. مش لازم تكون جلطه، بس هي علامه خطيره بتقلقنا ان احنا لازم نطمن على نفسنا وبسرعه. باخد انا عسر في الكلام العين، واخد اعوجاج الفم، واخد جهه ضعيفه في الجسم يبقى عين الف جيم، واروح حاطط عليهم لام، يعني لا تتاخر في طلب المساعده. اقول دول عاجل. عين من عسر في الكلام، اعوجاج الفم، جهة ضعيفة في الجسم، يبقى لا تتأخر في طلب المساعدة علشان ما نخسرش من خلايا المخ كتير. أرجو أكون أفدتكم وشكرا.